Après بغيت نسولك، انت مزوج؟ عينك زوينين استاذ فقيه. 18 عام. لا، الراجل اللي كتقلبي عليه، الراجل تقلبي عليه، تتقلبي انت على راجل. راجل بحالك ايه. واخا، الله يسخر. اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها، يلا. الفقيه، بغيت نسولك، انت مزوج؟ سؤال، علاش كتفكر بزاف؟ ابراهيم، طلع اخويا ابراهيم، تفضل اخويا ابراهيم. السلام عليكم. ما شاء الله، السي ابراهيم بخير؟ راك السي فقيه. مسح واخا الكاميرا ديالك، الله يكثر خيرك. مسح الكاميرا، هاكا نمسحو الكاميرا. باين زهري كي داير. زارك زيرا زارك مبردي. واخا، انت وجدي ياك؟ انا وجدي واه. اش سماك الله؟ ابراهيم. ابراهيم، شحال في عمرك؟ درت في 85، 30 عام. 30 عام. 30. و اش خدام؟ انا بناتري، نخدم البنتوره. البناتي. بنتوره الصباغه، صباغ. ها مزيان. الطوموبيل، من الطوموبيل عندك؟ عندي مرسيدس. اين classe؟ لا، كرافاطه. خير ان شاء الله، الله يسخر. قول لي، الدار عندك واسعه؟ الحمد لله واه. الحمد لله. انت ناوي مع المعقول هاد السيده، ياك؟ اه، انا ناوي المعقول الفقيه. واخا، الله يسخر. تفضل هضر مع السيده. الفقيه. السلام ما عليكم. عجبني. بصح الفقيه، بغيت نسقسيك الفقيه، بغيت نسقسيك غير واحد السؤال. دركا هي مبليه كتكمي وكتشم، دركا انا مبلي، ما خصني نصالح انا وياها، ما نتفاهموش. ايوا خويا. انت كتكمل. كتشم الفقيه، تغني طلبه. باش عرفتي انت؟ باش عرفتي؟ والله الفقيه لا كتشم وتشرب ودير الشيشه، نعرفها هي لا اختها. تقليد في عنقو. مالكم اصاحبي كتبقاو تسيئوا الظن بعباد الله؟ دابا دخلنا عليكم بالله، دابا السيده، انت اختي عمرك درتي شي حاجه، طلعتي شي فيديو كتشي؟ خويا، انا ما كنشم ما كنشرب ما والو، كنت كندير الشيشه mais يعني الشمان والشراب. دابا حاليا شنو كتشم بليه كدير؟ ما jamais نقصت الشمان، عاد بلا مشط الراجل، بقى لي غير هذاك الشيء. حاليا ما كتشربي ما تشمي ما دير حتى حاجه؟ ما كندير والو الفقيه. الشيشه كتشيشي شويه؟ شحال هادي، دابا شي عام نقصها. احسن لك، حيدي داك الشيء، ما خداملكش. دابا شوف، دابا انت دابا ما كديري حتى حاجه؟ Normal اه. انت دابا ما كديري حتى حاجه؟ صافي، هذاك الشيء اللي بغينا. يلا، السيده راه كتقلب على شي ولد الناس ما بين 25 عام و 30 عام. اللي مهتم بها يكتب مهتم بها. ما بقاش فيا الحال، normal، اصلا انا ما كانش يعجبني، oh my God. اللي مهتم بها يكتب لي مهتم بها، يلا بسم الله. كتقل شحال قلتي العمر؟ العمر شحال قلتي؟ وياك. العمر شحال قلتي؟ 18 عام. لا، الراجل اللي كتقلبي عليه، الراجل تقلبي عليه، الراجل اللي كتقلبي عليه شحال يكون في العمر ديالو؟ من 25 حتى 30. عينك زوينين استاذ فقيه. لا لا، حتى لهنا لا لا، هنا ولينا في التحرش.